رفاق خليه يشاركوا البث عشان ما يفصلوها. هاي ال live هاي. هاي. موقف 6 أبريل بمعسكر كلمة تضامنا مع الشعب السوداني لإسقاط نظام المؤتمر. الناس تدعم ال live على أساس إنها تكون موضوعية لكل الناس. بس ما تثبتوا كده شغالين live. ها يا قرد وضع ال live شغال، لازم خلي يكونوا ثابتين كده كويس. تعال قدام فيه. قدام مقر الأمم المتحدة بمعسكر كلمة موقف 6 أبريل تضامنا مع الشعب السوداني. تحية لكم صور للتضامن، ونتمنى الناس تدعم ال live على أساس إنها ما تتم إخافة. هذا موقف جماهيري جدا جدا لكل الشعب السوداني مع عسكري كلمة وجميع معسكرات السودان تضامنا مع رهيب.